طبعا شباب، صار موقف هسه حبيت اشاركه وياكم، كلش موقف ضحكني. صار فترة كلش طويلة ما حد مرزلني، فاليوم ترزلت، بس منين؟ اني رزلت نفسي. شلون؟ رحت على ماكينة، الماكينة هاي الكارت مالتها يصير لونها ابيض، ماكينة مال بنك. فجاي اريد اسحب فلوس، انا خليت كارت احمر، كارت بنك احمر مال غير شركة. خليت ادور، شو ما تصير، ومرة وراي واقفة لازم اسرها، شو ما يصير، هاي شكو؟ المهم قلت خل اطلع الكارت وارجع ادخله. طلعت الكارت، هذا احمر. كان الزم نفسي دق رزايل، لك انت شبيك؟ انت غبي؟ مخك هذا شبيه؟ المهم حتى يعني حكي ما ينحكي، نسيت المرة وراي. بعدين قمت اضحك. اللي شخص رزلني هو عبد الله، رزل هذا عبد الله الثاني، عبد الله الثاني قام يضحك على عبد الله الاول اللي رزله، والمرة وراي خطيه متفاجئ، هذا شبيه يحكي نفسه مخبل. فانتم هم ترزلون نفسكم لو مغلسين؟ بس انا بصراحة اشوفها يعني الواحد لازم يرزل نفسه حتى هو يجر عدل، صح لو لا؟ تعليقاتكم نريد نقرا، بس لا حد يكذب، صح؟ وتحياتنا للقصاوية، للحلاقين، ناي الحلاقة واقطع. جماعة تورني، اكتشاف عظيم والله، مصعب حلاق خرافي، ولا يهون عباس. طبعا هي اللمسات عباسية والحلاقة مصعبية، وتحياتنا لهاي الحلاقة وهذا الكرسي المبارك. اي والله العظيم، مو ما تجون، تعالوا. هاي شوف التسريحة شلونها لوز. اي شباب، يقولوا لي ليش ما جاي تنزل ستوريات؟ كنت مو حلو، كنت مزين قبل يوم قصابين هذيك الفترة، فكنت ما انزل لكم ستوريات هواي لان شعري كنت ما مقتنع به، بس هسه لوز وجوز. تحياتنا طبعا المصعب وعباس، وين ما تجي تقعد تطلع مفستق.